السلام. نروحو تشوفوا راني رايحة اليوم، نديكم معايا تحوسوا معايا شوية في ال centre-ville وين نسكن. bien sûr شوفوا غير الضوء، ما شاء الله الدنيا غير ضاويه، كل شيء ضوء. هنا centre-ville تاع Beauvais، راح نحوسو شوية و je partage avec vous التحويسه ديالي. bien sûr تقدروا تبارطاجوا la vidéo. Bon ما كاش بزاف الغاشي بالحق. هنايا راكم تشوفوا la décoration. Centre-ville، la placette تاع ال centre، الوسط، ça veut dire الوسط. Voilà là-bas ال manège، هنا كل عام يديروا هذه العفسة، موالفين يديروا la patinoire داخل في الوسط هكذا. السنة داروا marché de Noël à l'intérieur، بدلو كما راكم تشوفوا يبيعوا كل شيء، يبيعوا les choux de، نسيتو يسموهم les choux de، j'ai oublié quand même. المهم هنا داروا الشجر، بدلوا la déco اللي هي la patinoire. Voilà ما كاش بزاف الناس، راني نشوف قلال. كانت صبت الشتا parce que كيما راكم تشوفوا الارض شوية مشمخه. Voilà c'est calme، ماشي بزاف normalement، هكا الغشي. هيا ندخلوا بسم الله على بركة الله. هنايا وين يبدلوا les chaussures با يديروا la patinoire. En plus هادي patinoire ماشي هذاك الزليق، je veux dire quatre roues كما راكم تشوفوا هادو. Bon تمدوا ال baskets يعطوكم les patins، après يعطوكم un petit boîtier باش تعرفوا l'heure كي تخلص تصوني، ça veut dire vous sortez. هكذا كما راكم تشوفوا الناس يجروا يلعبوا en famille وحدهم، كل واحد كيفاش حاب يجي باش يديفولي شوية. وفي الصح je croyais انا كاين البرد، بصح ما صبتش البرد برا، ça va الحال مليح. ديت bonnet ومن بعد نحيت ال bonnet، mais il fait pas froid، بالعكس كي ديري bonnet فما تجيك سخانه. كيما راكم تشوفوا هنايا la placette تاع patinoire، انا نعيط لها la patinoire parce que ولفت. Voilà هذه هي كيما راكم تشوفوا. هنا جينا نحوسو. Bon هنا دخلوا بناتي وانا وليدي بقينا نستناو، هو ما حبش يدخل، انا ما حبيتش ندخل، وانا خفت ندخل بعيد شان نتكسر عظمه ولا نطيح. لا لا يما كيفاش non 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 ما ندخل ما نحصل. اني شفت انا قبل ما شفت الكبار وطاحوا. كما شفتوا la musique شوية ما حبيتش ندير بزاف la musique، الحس والله الحس كما سمحتوا. كملوا la vidéo حتى الاخر وتشوفوا، بصح نقصت ما حبيتش ندير لكم ال son، خليتكم باش تتفرجوا فرجه ممتعة ان شاء الله. ولا عندكم نتوما تاني قدام ولا وين تسكنوا ولا روحوا حوسوا، باش تبقاي في الدار قاعدة لي في الدار بلا فايده. خدمي شغلك وروحي تتنفسي شوية يا اختي. انا ما كنتش خارجه بصح وليدي خرجني، خرجت شوية، لو كان ما خرجش ما شفتش هذا نشوف والو. ما لا قلت هيا هما رايحين داوني معاهم. الجابوني قريب طاح. كيفاش انا ندخل؟ انا نطيح، انا c'est sûr نطيح. Faut vraiment تكون عندك l'équilibre باش تشدي روحك يا بنادم. Voilà، المهم تعلمت شويه بنتي ولات، parce que مولفه دير la patte تاع ال patin هذاك اللي جاي كي الموس من تحت، هذاك هو اللي تعرف لو كانت. قريب طيحوها. شفتو انا ندخل هنا impossible، راهم يديروا في الدخان هذاك. المهم ما كاش الغاشي، ça va، قول ça va، parce que لو كان كاين غاشي ما دورش كامل كيما هاك. كاين l'espace، كاين لي تساع. دراري صغار والله غير صعيبة. ان شاء الله تكون تعجبكم la vidéo. قولوا لي وخلوا لي les commentaires ديالكم واش رايكم في تحويسه هذه، واش رايكم في les patins، est-ce que عندكم نتوما تاني من جهتكم كيما هكذا، وين راكم تسكنوا bien sûr، est-ce que راه البرد عندكم ولا لا لا، ماذا بيا نعرف. وخلوا لي les commentaires، و bien sûr ما تنساوش ال like، les commentaires، خلي لي un petit pouce يشجعوني باش القناه تزيد وانا نزيد نخدم على روحي. واللي دخلوا عندي les abonnés كامل نشكركم جزيل الشكر، شكرا شكرا لكم. و la prochaine fois ان شاء الله ندير la liste اللي كانوا عندي كامل باش نشكركم، ونسيي ندير لكم مع واحد الحفايس ان شاء الله يا ربي الا كتب لي ربي واش كنت ناويه ان شاء الله. ونتمناو برك دعوا معايا ربي يشافي كل مريض ان شاء الله، ويدخل علينا بالصحه والهنا ان شاء الله 2024 العام اللي راه داخل علينا ان شاء الله خير من اللي فات، ونطلبوا الصحه والهنا ان شاء الله. الصحه والهنا هذا ما كان، وحاجه الاخرى ربي يجيب الخير. شتو بنتي وطاحت، هاي غير طيح ماشي سهله يا ولاد الناس. انا نتمنى كاش خطره نجربها، بصح نشد شد الطرف الطرف الطرف، انا ما ندورش هكذا في الوسط، الا درت ما نعرف، ما j'ai le courage، ماشي ما عنديش courage، بصح il faut se lancer، بصح نخاف. تخيلوني ندور طراف واش ينوضني، شكون ينوضني يا يما. هادي هي la vidéo ديالي تاع la patinoire تحويسه في Beauvais، شويه ماشي بزاف. المهم la vidéo طويله بصح les photos قلال ماشي بزاف، غير خليتكم في بلاصه واحده. خليولي les commentaires باش نعرف، و abonnez-vous pour tous les nouveaux abonnés bien sûr باش تجيكم toutes les notifications ديالي كي نحط la vidéo سما تجيكم باش تشوفوا جديد. Des fois تصوب des fois ما تصوبش، ça كل خطره كيف راه الحال يجي، بصح دافي الحال ça va. هنا شويه غاشي بدا يجي، كاين اللي راهم sur le côté منا. Après كاين هادو كينتباعو واحد les choux roses، ومن بعد نروحو نشروهم. طلبت منهم بنتي مسكينه، خلواش في خطرها. Après كاين les manèges، كاين les manèges تاع les petites voitures pour les petits صغار، تسمى الدراري صغار، وكاين manège لي شويه moyen للدراري حتى يكون même الكبار يطلعوا فيهم. سما المهم دايرين للصغار الكبار. و après كاين تحواس هكذا اللي يحب يحوس. خليتكم تشوفوا شويه، ما نكثرش عليكم الهضره. بسم الله ما شاء الله. من بعد نروحو نشرو واسمو تاكوس، شلا تاكوس وليدي هكذا ما نعياش. Bon voilà، هنا راهي تلبس كملات. خرجنا من هذيك la place، درنا les photos les souvenirs. Ça fait un pouce. Et voilà، سارة دارت لكم un petit pouce، ما توسوهاش وديروا like like like. Voilà les sushis roses، هادو هما بنان وسخونين. Photo souvenir، ذكريات. السوشي rose بنان وحامين وسخونين. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. واللي يعجبهم، اللي تعجبو هذا les sushis roses هادو، يخلي لي commentaire تاني، يكتب لي عليهم. ولا عندكم la recette bien sûr خلوها من تحت، خلوا لي في commentaire la recette، يستفيدوا واحد اخرين تاني. وانا هنايا راح تدخل هنايا، بغات ديروا une photo، تقلوش عليا باش تطلع لي la قناه ان شاء الله. Abonnez-vous يا الحباب اليوم يشوفوا la vidéo، الله بيستركم ان شاء الله، ربي يحفظكم. انا راني شويه عيانه، c'est pour ça راني نهضر هكذا. نقول لكم à la prochaine vidéo ان شاء الله، ونخليكم. السلام عليكم وربي يحفظكم ان شاء الله. يا bye bye.